والله يا ابو قسور، اللي مستفيدة جنابك من النظام من 21 سنة لحد الان، حيدر البرزنجي ما مستفيد منه 1%. انا مؤمن بالنظام، لكن ومع ذلك اؤمن بضرورة اصلاحات بنيويه تكون في جسد النظام. النجاح اللي الله انطاني اياه يا استاذ حيدر، بس النجاح اللي بس الله لو انطاني أكمل. اياه جبته بجهدي. بس خليك أكمل. جبته بحيلي. انت ناجح، اسمح جبته لي. بكفاءتي. بس دينار واحد ما ماخذ من النظام. حبيبي، انا ما داك فلس واحد ما ماخذ عوف من النظام. أنا شنو اللي انا بيه؟ أنا أقول لك مشهور لان شنو. اعلامي ناجح. إيه. عندي فلوس لان لولا عقودي ملايين. تغير لا النظام. تشخصن الامور، جاوبني. عفوا. لا لولا تشخصن الامور، جاوبني. بس اعطيني مجال. جاوب. انت ليش تهاجمني؟ لا، ليش لولا هاجمك؟ تغير النظام ليش لما هاجمك؟ كان احمد ملا طلال اليوم اعلامي ناجح موجود في فضاء حرية. اي، والنظام شو عليه؟ النظام شو عليه؟ شلون النظام؟ عمي خلف الله عليك بوش. خلف الله عليك بوش، يلا غيرت لنا النظام. صلي له. لا لا، بيش بالإنابة. بيش كيلو، انتم غيرتوا النظام. كمل للشخص اللي كمل. غيرنا كمل. بدماء الشهداء. يا شهداء. بالانتفاضه الشعبانيه. إيه. بالمناضلين الاكراد اللي حملوا السلاح البيشمركه. إيه. وبمسيره 40 سنة إيه. من شهيد اول وشهيد ثاني. والله والنعم. طيب. والله والنعم من يا هاي اخي، انت التضحيات. تريد تختزل والله وتختصر. والنعم من هاي التضحيات، والله إيه، يرحم جيد، الشهداء. جيد. وحقهم بس هسه أنا محفوظ. أسولف. والله بالأخوة. لو بعثوا من قبورهم اليوم كانوا وقفوا يا صدام. اسمح لي، لا. والله لا، لو لا، يبعثون لا، لا، من لا، قبورهم هذا ما ويشوفون تقوله. هاي ال 21 سنة سويتوا بينا يا نظام، والله العظيم يوقفون يا صدام وما يخلوه هسه يسقط. أنا لا ضيف. الشخص من الامور، توكل بالله. هسه انا ضيف لو جنابك. تفضل، مو انت تتهم، انت لا، تتهم. ما اتهمت. شنو فضل عليه النظام؟ ها. والله نظام. كمل سولف يا نظام، سولف، شنو فضلك عليه؟ امواني. وشنو فضلك عليه؟ لا، لا حبيبي. وصلني اصير دكتور ها.